قادر اتنفس اصلا ولا شايفين حاجه قصادهم. مصروي مصروي معاك معاك بس روح بس روح بس بتخلى على وشك حط على وشك حط على وشك يا سلام حط على وشك اديكم انتوا من ضمننا واقفين اهو وشايفين ولا محد معاك قنبله ولا محد معاه شومه ولا معاه عصايه كلنا اهو فلنات واقفين بالفلنات من الكلام المثير للدموع الرعب بيه علينا وضرب خرطوم شايفين اهو اي موجود يا ايه ده لو جرحت تضرب داعش مش هتعمل فيهم كده ايه ايش يقولك احنا مش شعب